الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا صاحب التاج المعراج والعلم دافع البلاء والقهر والمرض اسمه مرفوع مشفوع منقوش والقلم سيد العرب والعجم قدس مطهر نور البيت والهرم شمس الضحى بدر صدر الهدى مصباح الظلام الشمس صاحب الجود والجود والله خادم والمرقاب والمعراج سفرة المنتهى مقام مصابة سيد والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبي المسلمين نبي رحمة للعالمين راحة العاشقين المشتاقين شمس العارفين الصالحين الرحيم سيد الثقلين الحرمين القبلتين وسيلتنا صاحب حسين رب المشرقين مغربين جد الحسن مولانا الثقلين القاسم ابن الله نور الله يا اشتاق عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا